ده هاك ده هي. انا غلطان اني احترمتك والله. جود بلايد يا ابني والله، عبقري يا ابني والله. ودول عجلتين ولا عجله؟ ايه انا مش فاهم ايه اللي بيحصل، ايه ده؟ نايس. ايه المضحك؟ دي حاجه، ده اختراع. واو. واو، انا مش شايف حاجه مضحكه، انا شايف عبقريه والله. عاش فشخ. हे प्रभु हे प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ شيء من الخوف رياكتد لاف والله.